السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة السابقة تعلمنا كيفية التعامل مع البيانات وتحليلها لاستخراج المعلومات باستخدام أداة احترافية تسمى البيفوت تيبل، وبالإضافة إلى الرسوم البيانية. واليوم سأشرح عن خاصية مهمة جدا عند التعامل مع البيانات المتواجدة في أكثر من إكسل شيت. هذه الخاصية تسمى بالإكس لوك اب، والتي تساعد المستخدم العثور على بيانات في نطاق البحث المطلوب، كالعثور على سعر منتج أو رقم هاتف أو عنوان لمحل أو منتج. كما سنتعلم اليوم تعلم كيفية استخدام هذه الخاصية تجعل المستخدم أكثر كفاءة وسرعة في التعامل في مجال عمله. حياكم الله على قناتي في اليوتيوب، محدثكم محمد صلاح. ما الذي سنتعلمه في هذا الفيديو؟ سنقوم باستخدام بيانات عشوائية لموظفين في شركة ما تحتوي البيانات على الأسماء والراتب اليومي والعلاوات وإلى آخره من البيانات الأساسية. وسنستخدم إكسل شيت أخرى تحتوي على جدول الحضور والغياب لجزء من الموظفين، وسنقوم باحتساب الراتب لكل منهم، وذلك باستخدام خاصية البحث XLOOKUP. للتنويه، هذا الفيديو يحتوي على بيانات عشوائية وليست حقيقية ولا تمت للحقيقة بصلة. ثانيا، الطريقة المتبعة يمكن أن تنجز بطرق أخرى تنتج نفس النتيجة، ولك حرية الاختيار في الطريقة التي تناسبك. سأقوم باستخدام موقع موكارو لإنشاء البيانات العشوائية. نجد أن البيانات العشوائية تتكون من الاسم والإيميل والجوب تايتل من المسمى الوظيفي، العلاوات أو البونص، الجنس، والراتب اليومي. إذا نزلنا إلى أسفل البيانات فإننا نجد أن عدد السطور هو 1000 سطر. سنقوم الآن كما تعودنا بتحويل البيانات إلى تيبل باستخدام Ctrl T والتأكد من الضغط على My Table Has Headers. سنقوم الآن بإنشاء شيت جديد ونسميه Time Sheet. سوف أنشئ كولوم وأسميه Name، ثم أقوم بإنشاء 30 عمود يمثلون أيام الشهر. سأقوم باستخدام الفانكشن Choose Random Between لتعبئة الجدول بالقيم On Off، والتي تمثل الدوام للموظف. سأعود إلى سجل البيانات العشوائية وأختار مجموعة من الأسماء بشكل عشوائي وأضعها في التايم شيت. الآن يوجد في التايم شيت 109 أسطر. سنقوم الآن بتعبئة الجدول ببيانات الحضور أو الغياب باستخدام نفس المعادلة العشوائية، ثم سنقوم بنسخ ثم لصق المعادلات العشوائية كقيم حتى لا تتغير في كل مرة نحفظ فيها ملف الإكسل شيت. سنقوم هنا أيضا بتغيير البيانات إلى تيبل باستخدام نفس الطريقة Ctrl T. سنقوم بإنشاء عمود جديد ونسميه On Count لاحتساب عدد أيام العمل، وسنقوم بذلك باستخدام الفانكشن COUNTIF، ثم نقوم باختيار الأعمدة من 1 إلى 30، ثم كتابة On بين دبل كوت. سوف أغير الفورمات حتى يظهر بشكل أوضح. سوف نقوم بنفس الطريقة ونقوم بإنشاء عمود Off Count لاحتساب عدد أيام الغياب، ونستخدم نفس المعادلة COUNTIF والاختلاف باستخدام الكلمة Off بدلا من On. سأقوم بإخفاء أعمدة الأيام حتى يسهل التعامل مع البيانات. الآن سنقوم بإنشاء عمود جديد ونسميه Salary، ومن ثم نستخدم الفانكشن XLOOKUP. وهنا سنحتاج إلى أن نحدد خانة البحث وهو الاسم، ثم نذهب إلى جدول البيانات ونختار عمود الاسم أو الفول نيم، ثم نحدد نتيجة البحث وهي السالري.
بعد الضغط على الإنتر لإظهار القيم يجب علينا أن نلغي هاتين القيمتين. سنقوم بنفس الطريقة للبحث عن العلاوات أو البونص باستخدام نفس الفانكشن xlookup، وسيكون نتيجة البحث هو عمود البونص. الآن بكل بساطة نستطيع أن نحسب الراتب لكل شخص، وذلك بضرب الراتب اليومي في عدد أيام الدوام. في الخلاصة، لقد تعلمنا في هذا الفيديو كيفية تحويل البيانات إلى جدول، ثم حساب عدد الأيام للدوام إذا كانت on أو off من الحضور أو الغياب، ثم البحث عن قيم معينة لشخص معين باستخدام الفانكشن xlookup، وأخيرا حساب الرواتب لكل موظف. أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.